سلام بنات ومرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. فرحانه اليوم تواجدي معكم في فيديو جديد. شحال هادي ما ترونيت اون بليس اون فيديو بحال هكا. كنت جالسه واحد النهار على انستغرام وانا نخلي لكم اون كيسيون في انستغرام. خليت لكم داك لو شون ليبر، قلت لكم طرحوا لي سؤال والاسئله ديالكم غادي نجاوب عليهم على قناتي باليوتيوب. دونك غادي نحاول نجاوب على الاغلبيه ديال الاسئله اللي طرحوا لي على انستغرام. دايوغ الا كنتو مازالين ما متواجدينش معايا في مواقع التواصل الاجتماعي، شنو كتساينوا ديما عندي لكم الجديد ولي كود برومو تماك. دونك كو على انستغرام، ما تنساوش تابعوني على انستغرام، لو كونت هو زي بيوتي. وما تنساوش كذلك تابعوني على سناب شات، لو كونت هو زي بيوتي. وقبل ما نبداو هذا الفيديو نقول لكم ما تنساوش تخليو لي تامز اب لي لايك الا عجبتكم هذا الفيديو. ما تنساوش كذلك ديروا سبسكرايب للقناه الا كنتم مازالين ما مشتركينش. مرحبا بكم، انا زينب من قناه زي بيوتي. ما تنساوش كذلك تضغطوا على الجرس باش تفعلوا الاشعارات ويوصلكم ديما الجديد ديالي فيما تحط فيديو جديد على قناتي باليوتيوب، يوصلكم الخبر على السمارت فون ديالكم. وما تنساوش تخليو لي كومنت وديروا شير لهذا الفيديو اللي عجبتكم. ويلا غنمشيو نطلو دابا على الاسئله ديالكم. دابا كيبانوا لي كاينين بزاف د الاسئله. بون بيان سور السؤال اللي جاني لو بلوس على انستغرام هو واش نتي مزوجه او لا. دونك هذا السؤال غادي نجاوب سورتو الاشخاص اللي ما كيعرفونيش من البدايات ديال القناه ديالي ومن البدايات ديال لي ريزو سوسيو ديالي ومواقع التواصل الاجتماعي ديالي. دونك بالنسبه للناس جداد اللي كيسولوا هذا السؤال واش مزوجه او لا، الجواب هو جو سي. كنزيد فيه حيت هذا السؤال هو اللي كيطرح لي لو بلوس. الجواب هو ما مطلقاش ومزوجه. كنظن عطيت جواب واضح في هذا الفيديو. دونك صافي هذا السؤال سي بون. علاش ما كيبانش معايا، علاش ما كيبانش في مواقع التواصل الاجتماعي، علاش ديما كنبان بوحدي؟ هذه نقدروا نقولوا جزء من حياتي الشخصيه اللي ما بغيتوش يبان، واللي كنحترم فيه ايغالمون الراي ديال الشخص الاخر اللي ماشي فورسيمون باغي يبان. اذا كنتمنى نكون جاوبت على هذا السؤال اون فوا بور توت، كنتمنى. ودوزوا ما بيناتكم الهضره. السؤال الثاني اللي جاني بزاف هي شكون هي البنوته الصغيره اللي كتبان معاك اريج؟ شكون هي اريج؟ هي من عائلتي، وحتى هي جزء من حياتي اللي ماشي ما باغاش نبارطاجي ولا ما باغاش نقولو حتى هو. مي كنظن ما يمكنليش. سي فري كو درت واقيلا غلط اني وريتها في الاول على مواقع التواصل الاجتماعي، ما كانش خاصني نوريها. مي كنظن كو كل شخص حر في راسو انه يتاكسبوزا او لا ما يتاكسبوزاش. اي طون كو هي بيبي صغيره ومازال ما عارفاش راسها، واش باغا تعرف واش ما باغاش تعرف، واش باغا تعرف شكون هي ولا ما باغاش تعرف شكون هي، كنفضل نخلي هذا الامر دو كوتي وما نهضرش عليه بزاف. باسكو كيجيني سي بحال كندير اون انتروزيون في الحياه ديال الشخص الاخر. واخا هي بيبي حتى هي عندها الحق باش تقول ولا لا، باغا تبان ولا ما باغاش تبان، باغا تعرف شكون هي ولا ما باغاش تعرف، باغا تعاود القصه ديالها ولا ما باغاش تعاودها. داكشي علاش كنحاول نحترم الخصوصيات ديال كل واحد. وبما انها هي مازال بيبي، صراحه درت غلط في الاول بينتها، ما كانش عليا. مي دابا الغلط دار وبانت وسال الفيلم. ولكن حتى هي غادي نقولوا انها غادي تكون جزء من حياتي الشخصيه اللي ماشي فورسيمون غادي يبان لا على مواقع التواصل الاجتماعي لا على قناتي باليوتيوب. سمحوا لي بزاف. مي كنفضل ان نقول لكم الحقيقه. جاوبتكم على جوج الاسئله اللي جاوا لو بلوس واللي ماشي فورسيمون غادي نعطيكم اجوبه واضحين بزاف. مي كنحاول نشرح لكم غير وجهه النظر ديالي بارابور لهاد سيغتان كيسيون اللي ما كنجاوبش عليهم. باغي فحال مثلا ولاد اختي حتى هما ما كيبانوش. سي باسكو il y a une raison. اختي ما كتبانش سي باسكو il y a une raison. il y a une copine اللي ميم با كنعطيكم سميتها، كنقول لكم صاحبتي اللي ما كتسناباش باسكو il y a une raison. دونك كل واحد عنده لي ريزون ديالو. ما كنبغيش ندخل فيهم. اي دوكو كنجي كنقول لكم غير مثلا ما غاديش نقدر نشرح لكم باسكو كنفضل تتكبر. باغ اكزومبل فو اريش تتكبر هي و elle vous expliquera peut-être un jour ou pas. en tout cas ce qui est sûr et certain c'est que هي من عائلتي وفحال بنتي. ساريت لا.
c'est quoi ton parfum préféré? Cette saha j'aime beaucoup Paco Rabanne XS et j'aime beaucoup mon Paris de YSL et j'adore Love is Heavily de Victoria's Secret et d'ailleurs celle-là et il va falloir que j'en rachète. Tima Ait Brahim, je vais commencer à lire les prénoms. Tima Ait Brahim, pour ton parfum préféré c'était Fatine Yamama, et puis il y a Tima Ait Brahim, coucou Zineb, j'espère que tu vas bien. علاش كتخلي ديما ta vie personnelle بعيدة على les réseaux sociaux? Parce que j'estime tout simplement que je ne suis pas une candidate de télé-réalité, tout simplement. À ce que je sache en tout cas. Et du coup انا مني حليت القناه ديالي على اليوتيوب ومني حليت لي ريزو سوسيو ديالي وداكشي انا اللي قررت اني نكسبوزا. ما قررتش نكسبوزي عائلتي، ما قررتش نكسبوزي حياتي الشخصيه. Donc j'expose ce que je sais faire. Par exemple, je sais faire du make-up, غادي نوريكم كيفاش كنديروا الميك-اب. Je sais faire des hair tutorial غنوريكم كيفاش. غنوريكم حوايج فاشن. يعني ما عمري مني بديت القناه ديالي ما دخلت لكم في حياتي الشخصيه ووريتكم اكزاكتومون كيفاش انا عايشه. وي كنوريكم دي بارتي من حياتي مي ما نوريكمش حياتي كامله باسكو جيستيم كو شاكان دو نو خاصو يخلي واحد جاردان سكري ديالو. يعني كنظن كو ميم في علاقات في لي ريلاسيون هكذا فريندشيب ولا ريليشنشيبس ولا في العلاقات ما بين المراه والراجل ديما خاصك تبقى واحد لو بتي كوتي، واحد لو بتي جاردان سكري اللي كنخليوه ديالنا بوحديتنا واللي on se retrouve فيه واللي دي فوا quand tout ne va pas bien في la relation كنمشيو كنتخشاو في داك لو كوتي. bah du coup j'estime que même avec vous خاص يكون هاد لو بتي كوتي سكري جاردان سكري اللي كنحس به ديالي، اللي كنحس به environnement ديالي بوحدي اللي حتى شي واحد ما كيشاركو معايا. حيت ce qui est difficile في les métiers artistiques et je dois vous le dire parce que ça aussi ce que je fais c'est un métier artistique, ce qui est difficile c'est de faire un stop ما بين حياتك وما بين شنو كتعيشي مع الناس. يعني انا كيعجبني الحال نشارك معكم كلشي، نشارك معكم دي بارتي من حياتي، نشارك معكم، ولكن ولا بد ما يكون واحد لو كوتي اللي هو ديالي بوحدي اللي كنلقى فيه راسي بوحدي اللي كان tu relâches فيه ديك لا بريسيون. et هاد لو كوتي سي ديك لا في بيرسو ديالي اللي je ne veux pas spécialement partager. je ne sais pas si vous voyez ce que je veux dire ou pas واش كتفهموني un peu شنو كنلون عليكم mais je me comprends. خاصني une partie اللي je peux نسوفلي فيها et sachant que هذيك لا بارتي ديالي ديال حياتي ديالي بوحدي. si vous voyez ce que je veux dire. je vais essayer de vous expliquer. واخا كتكوني مثلا بنت تجي متقربه لماماك بزاف وكتشاركي معاها كلشي وكتعاودي لها كلشي، كاين ولا بد واحد لا بارتي من حياتك اللي كتخليها ديالك peut-être de peur d'être jugée، peut-être باش تخليها ديالك بوحدك وكتحسي انك انت الوحيده اللي عارفه ديك القضيه. je ne sais pas mais il y a un besoin عند كل واحد فينا انه يخلي واحد الظل شويه على واحد لا بارتي من حياته. دونك انا لا بارتي من حياتي اللي كنفضل نحط عليها الظل واللي كنفضل انها تبقى بريفي هي حياتي الشخصيه. يعني انا اختاريت اني منين نتلاقاكم في الزنقه نهضر معاكم نسلم عليكم نبوسكم نعنقكم، ولكن بابا ما اختارش فورسيمون انه منين يخرج تعرفوه وتمشيو تسلموا عليه، ماما ما اختارتش فورسيمون انها منين تخرج في الزنقه تعرفوها وتمشيو تسلموا عليها وتسولوا فيها. يعني ما اختاروش هاد لا في. دونك جو بريفير بور لي جون اللي ils ont pas choisi cette vie ou ils ont pas choisi de s'exposer انهم tout simplement يبقاو على خاطرهم parce que c'est ce que moi j'aurais souhaité كون ما كنتش باغا نتكسبوزا. فهمتوني اش بغيت نقول شويه؟ كذب. On va passer à la prochaine question. Biba Katkzib, I like you so much, your style and your videos. Please, I need your daily routine about oily skin. Déjà درت لكم une vidéo skincare routine 2019 ديال night routine. Donc غنخليها لكم في هذا لو i qui va s'afficher هنا اولا غادي تلقاوها في الاخر في دوك les vidéos que je vous propose de regarder à la fin de chaque vidéo. راني دايره لكم daily skin وانا عندي oily skin mixed à oily skin. Donc كنتمنى تفيدك وغندير لكم بيانتو الروتين ديال الصباح. دونك نو vous inquiétez pas. حفصه سولتني شحال خديتي تا فواتور. خديتها ب 24 مليون و 24 مليون مي بيان سور ما خلصتهاش دقه وحده، عطيت اون افونس اي دابا كل شهر كنخلص في لا فواتور اللي كتشوفوني راكبه فيها. دونك جو نو رول با سور لور. أمنية خليل قالت لي كيفاش حتى وليتي فيموس. أمنية ديجا je ne pense pas que je suis famous.
انا ديجا كنت il y a des questions aussi dans ce sens là بزاف سولوني قالوا لي شنو قريتي انا قريت الصحافه donc j'ai un bac plus 4 en journalisme physique l'Institut supérieur d'information et de communication donc j'ai un diplôme de journaliste et par la suite j'ai fait mon marketing mon master en marketing et communication FLIS-KE donc j'ai un bac plus 5 par rapport les études ديالي. Et donc كيفاش وليت famous bah déjà pour commencer خدمت في la radio et صراحه la radio ne m'a pas donné داك comment vous dire يعني ما شهرتنيش la radio بقيت في l'ombre فوقاش تشهرت سي نهار بديت يوتيوب faut dire les choses telles qu'elles sont ça fait je pense 10 ans que je travaille en radio parce que كنت كنقرا وكنخدم en même temps كنت مازال كنقرا فيزيك وكنت ديجا بديت كنخدم في لا راديو ça fait 10 ans mais فوقاش بديتو كتعرفوني في الزنقه فوقاش تشهرت فوقاش بديتو كتجيو تسلموا عليا c'est vraiment le jour où j'ai démarré ma chaîne YouTube يعني ماشي نهار بديت الراديو يعني باش تشهرت صراحه تشهرت بيوتيوب ماشي بالراديو وما كنكونسيديراش راسي famous genre star et compagnie non FZ سولتني قالت لي pourquoi tu ne supportes plus les cheveux longs non bon j'ai les cheveux courts d'abord et j'en suis hyper contente وليت دابا غير كيطول شويه كتلقاوني كنمشي كنجري كنقطعو parce que j'adore ça غادي يطفى لي التليفون قلت لكم ولا فريمون شعري غير كيبدا كنحس به بدا كيقصر كيطول ان بو كنمشي كنجري كنقطعو mais c'est juste que vraiment le style جاني زوين et j'ai senti que mes cheveux étaient plus healthy عمرو ما بقاوش كيطيحوا autant etc c'est juste ça c'est pas que je ne supporte plus les cheveux longs mais c'est juste que j'adore actuellement les cheveux courts Iman quelle est ta routine pour prendre soin de ta peau dernièrement on remarque la différence tu as bien pris soin de ta peau Bella merci beaucoup ma chérie d'être là comme justement my night skincare routine pour 2019 je vous montre un petit peu كاع les produits اللي وليت كنستعمل باش تكون عندي بشره احسن والصراحه لاحظت فرق كبير في البشره ديالي فريمون تحسن كبير في البشره ديالي ونوطامون في الهالات السوداء بواحد لي دو برودوي اللي استعملت في هذا الفيديو دونك كليكي هنا باش تشوفوا شنو هما المنتوجات اللي كنستعمل pour le contour des yeux و il y a un autre produit اللي صراحه لاحظت لا ديفيرونس ملي بديت كنستعملو لاحظت بني ان اللون د البشره ديالي توحد هو لو فيشي ايديال وايت سيروم اكليرسيسون نحاول نحط لكم تصويرته هنايا كما تعرفوا فرانشمون لاحظت فرق كبير في البشره ديالي ملي كنستعملوه من الاحسن ما تستعملوه الصباح او لا استعملتوه الصباح ولا بد ما ديروا معاه الحمايه من الشمس يعني ان ايكران توتال ولا شي فون دو تان افيك ان اس بي اف ولا بيبي كريم ولا سي سي كريم افيك ان اس بي اف سلمى بنت سعيد قالت لي واش روعه ولا اسماء شكون كتفضلي الوغ هذا سؤال اللي صراحه كيجيني الهدف ديالو هو انكم تجبدوا صداع parce que les deux sont mes copines Asma c'est ma copine Asma Accessories Shop c'est une copine vraiment يعني دخلت لدارها بت معاها بت معايا on a tout partagé روعه pareil c'est comme une sœur aussi هي دخلت لدارها دخلت لداري on a partagé pas mal de choses كنهضروا tout le temps avec روعه يعني les deux sont mes copines صراحه je peux pas choisir entre Asma et روعه les deux sont vraiment mes copines et les deux je les aime vraiment beaucoup et les deux كنهضر معاهم tout le temps donc je peux pas vous dire vraiment هذا شويه نصدع راجيه قالت لي واش ما عندكش مع الماسكات الطبيعيه لا ما عنديش جوستومون مع الماسكات الطبيعيه عندك الصحه راجيه وعندك زعما ملاحظه دقيقه وكتعرفيني مزيان ملي قلتي هاد الهضره باسكو الماسكات الطبيعيه خاصك يكون عندك الكانه والخاطر شد هذا وخلطو مع هذا والكميه ديال العسل مع الكميه مع داكشي انا ما عنديش هاد الخاطر ديال خلط عندنا في وجهي كيخصني شي حاجه تكون واجده ليميت ما كرهتش يبيعوا لي معاها شي يد اللي غادي تجي تخلط لي الماسك في وجهي وتمشي تسكا وتعاود ترجع تحيدو ليا جو سوي كيلكان ديبر فينيون انا شخص معكاز جدا اذا ما كرهتش الحاجه يعني ماكله ما كرهتش اللي يحطها لي نيشان في فمي عاد كنخلط في الماسكات نو واي دونك وي ما عنديش مع الماسكات الطبيعيه اكوز دو سا ايمان اف اي قالت لي واش تبغي ديري مشروع ديالك بحال روعه وي نبغي ندير المشروع ديالي بحال روعه با فورسيمون نفس المشروع باسكو عندي واحد لي زيدي ديال المشاريع وحد اخرين في راسي ولكن المشكل اللي عندي جو فوز اكسبليكي لي شوز فريمون تيل كيل سون سي كو ما عنديش الوقت انا خدامه كونتريرمون مثلا صاحبتي روعه انا خدامه عندي 6 سوايع ولا 7 سوايع مينيموم في النهار ديال الخدمه ديالي ديال الراديو وعاد اكوتي عندي خاصني نتورني des vidéos YouTube prendre des photos pour Instagram prendre des vidéos IGTV peut-être pour Instagram ouais j'ai beaucoup de choses à faire à côté du coup النهار عندنا فيه غير 24 ساعه
et à côté de الخدمه j'ai une vie privée اللي خاصني نكون متواجده فيها حتى هي. j'ai une vie sociale اللي حتى هي خاصني نكون متواجده فيها. يعني انا مره مشيت للايفينمون، مره مشيت ناخذ قهوه مع صحاباتي، مره خاصني نمشي لاصال. اي لاصال بور موا سي ايبر امبورطون بور ديكومبريسي ونحيد كاع داك ستريس اللي عندي في الجوج خدامي ديالي. دونك دوكو c'est vraiment difficile pour moi اني ندير مشروع alors que خدامه. L'idéal c'est que ما نكونش خدامه وندير une affaire ديالي. Oui, là j'ai plus aucune excuse et il faut que je fasse ça et il faut que je travaille sur ça. Mais tant que خدامه avec des horaires de bureau في خدمه, c'est hyper dur de faire شي حاجه ديالك. J'ai raté, mais vous pouvez même pas savoir et je vous explique ça ici du coup. عرفتي شحال من event important je rate. Je suis invitée par pas mal de marques في المغرب وخارج المغرب pour des événements et ما كنمشيش ليهم et je les rate parce que خدام. J'ai été invitée à 2 ou 3 événements في Paris, à un événement في Londres, j'ai raté un événement في فرنسا, j'ai raté un événement في l'Égypte. C'est pour vous dire que راكم كتشوفوا خدمتي كتاخذ الوقت بزاف، خدمتي في الراديو كتاخذ ليا الوقت بزاف. دونك دوكو شحال من حاجه ما كنقدرش نديرها، شحال من حلم مع شحال من ماركه كنكون باغا نخدم وكنرفض الخدمه معاهم حيت ما عنديش كي ندير نكونسيلي ما بين الخدمه ديالي اوفيسيال والخدمه ديالي اوفيسيوز. دونك سي فريمون تري كومبليكي ا كوتي دو تو سا انك دير لافير ديالك وتمونتيها يعني c'est hyper dur, c'est vraiment très dur. Mais j'aimerais vraiment trop avoir شي حاجه ديالي. Mais il va falloir faire des choix je pense dans la vie et à un moment donné ملي غنوصل لواحد المرحله كنظن غادي نولي كنحتاج نختار ما بين خدمتي en tant qu'animatrice radio ou en tant que youtubeuse, influenceuse, blogueuse, etc. Oui, parce que youtubeuse, blogueuse, influenceuse, etc. c'est un métier qui mérite salaire. Et si YouTube في المغرب ou les réseaux sociaux في المغرب وهذا الميتي d'influence ou ديال البلوغين في المغرب كان كيدخل assez d'argent, ben j'aurai assez de temps pour avoir des projets perso, pour vous faire plus de vidéos, pour vous faire partager plus de choses. Mais tant que هذا الميتي في المغرب ما كيدخلش assez d'argent pour qu'on puisse vraiment se libérer ونعطيو وقت لهاد الخدمه اللي هي elle est très artistique, ben forcément on va stagner. هذا هو المشكل. Parce que بزاف منكم, et j'en profite pour ouvrir une grande parenthèse du coup هنايا, بزاف كيقولوا وعلاش لي بلوغوز ولي انفلونسوز كيديروا دي بارتناريا وماشان. مي كي بغيتونا ناكلو, كي بغيتونا نخلصوا الكرا, كي بغيتونا نخلصوا الكريدي طوموبيل, c'est un métier. Moi je prends des heures à tourner des vidéos, à trouver l'idée de la vidéo, à faire le montage, à avoir كل مرة نمشي نشري برودوي جديد ونجربو. كنخسر بزاف الفلوس في الماتيريال اللي كنخدم به باش نشري هاد لي لوميير اللي قبلتي, باش نشري هاد الكاميرا اللي كنصور بها. هادشي كامل بس ça demande de l'argent. و pour les gens اللي ما خدامينش et encore خدمتي n'est pas censé financer ma chaîne YouTube. Pour les gens اللي ما خدامينش, comment vous voulez qu'ils financent tout ce qu'ils font. Et donc comment vous voulez que هاد le youtubeur ou le blogueur يعيش الا ما كانش كيتخلص؟ يعني je trouve que c'est juste logique que quand tu passes des heures à faire شي خدمه, c'est pas parce que c'est artistique qu'on n'a pas le droit d'être payé. فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ يعني ما عرفتش علاش les gens ils prennent mal le fait que les blogueurs les influenceurs soient payés. Ce que vous pouvez prendre mal, et je suis tout à fait d'accord معكم, هي اننا نكذبوا ونتخلصوا ونكذبوا عليكم. ديك الساعه انا معكم مليون في المية. ولكن الا كنت انا مقتنعه بان برودوي, مثلا هاد الغوج عليغ ديال سيفورا هو اللي دايره انا اليوم دايره, سي ان غلوس جادور عجبني, سي ان روج velouté brillant cream lip shine de chez Sephora. Ce n'est pas sponsorisé, ok, mais quand bien même ce serait sponsorisé, الا كان كيعجبني وكنديرو ديجا وجات لا مارك واقترحت عليا انها تخلصني باش ندير له لا بروموسيون في مواقع التواصل الاجتماعي ديالي وعلى يوتيوب, علاش نقول لا؟ واش نتوما الا جاتكم هاد الفرصه غتقولوا لا؟ بيني وبينكم نتوما كتاكلوا je ne sais pas, vous avez l'habitude de manger je sais pas دانون, كيعجبكم دانون كتاكلوه وغايجي عندكم دانون ياك وغيقول لكم داك دانون اللي كتاكليه وكيعجبك انا بغيتك ديري ليا تصويره عليه في انستغرام ديالك, وبغيتك ديري ليا فيديو تبيني فيه انك كتاكلي دانون, وقلتي اصلا راك كتاكلي داك دانون, اسكو غادي تقولي لا؟
à la base dès que le Danone ou le yaourt راه كيعجبك. Donc pourquoi tu vas refuser تاخذ الفلوس pour en faire la promo tant que c'est quelque chose que tu aimes bien déjà. Donc je ferme cette parenthèse ou la version ندير لكم vidéo parce que j'ai une idée de faire une vidéo comme ça. La version ندير لكم vidéo على les partenariats وعلى هاد le monde ديال يوتيوب وديال البلوغين في المغرب qui est vraiment مخربق. Ben, je vous ferai la vidéo sans aucun problème, juste laissez-moi ça en commentaire. Si ça vous intéresse, je vous ferai une vidéo. Mais parce que هاد العالم غريب. J'en dis pas plus. Sia قالت لي y a-t-il de nouveaux projets prévus, quel que soit la radio, YouTube ou شي حاجة جديدة. I love you. Ben, شي حاجة جديدة, je viens d'y répondre. Sinon, la radio, ben, في رمضان, je vais faire le morning. Et c'est tout. Pour le moment, c'est tout. J'ai plein d'idées, j'ai plein de projets, mais j'ai pas de temps. Mais j'adorerais vraiment. Il y a Elsia Louefi, t'as jamais pensé à changer un peu le contenu de ta chaîne pour cibler plus de monde sur YouTube? Elsia, oui, bien sûr que j'y ai pensé, tout le monde y pense. Il n'y a pas un créateur de contenu في العالم اللي يقول واش ما فكرتيش تبدل المحتوى القناه ديالك ما يقولكش كاملين كنفكروا نبدلوا المحتوى القناه ندوزوا لشي حاجه اخرى. Sauf que c'est dur. باش دير خدمه دو كاليتي ديجا كما قلنا خاص يكون عندي الجليتر في شعري. باش دير خدمه نقيه وكونتوني زوين وديما مبدع ايتترا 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 ديجا خاص يكون عندك اسي دو طون باش ديفلوبي الافكار ديالك وتسيناريزيهم وتورنيهم. دونك خاص يكون عندك بزاف الوقت. دونك بالنسبه للاشخاص اللي خدامين في حالي مثلا سي بلو كومبليكي مي كنتقاتل وكندابز وكنديرها ماشي مشكل. هذه اول شيء. ثاني شيء يوتيوب في المغرب كيعصبني ان بتي بو باش نكون واضحه معاكم وزعما نحط لكم جو سوي تو طون اونيت معاكم ما كنكذبش عليكم. يوتيوب في المغرب il me déçoit بزاف حيت شنو كيخدم في يوتيوب في المغرب هو سوا الضحك اي انكور هورو جو سوي hyper contente que الضحك كيخدم باسكو on a tous besoin de rigoler. ثاني حاجه كتخدم اولا بلوتو اول حاجه كتخدم قبل الضحك هي فضيحه فلان فضيحه فرتلان. انا ما عنديش مع الفضائح وانا لا درت مع شي واحد كتبقى بيني وبينه وما كنجيش نشعل الكاميرا ونحل اليوتيوب ونقرا على التارك شتي اش دار ليا ويلي شتي واش فعل ليا والتارك وما صدقش وما نو je ne suis pas comme ça. Ou jamais ما تلقاوني كندير un règlement de compte sur ma chaîne YouTube parce que je n'en vois pas l'intérêt. نتوما ماشي هنا باش تجلسوا في حمام كتشوفوا بنادم كيدابز. Non, je pense que je dois présenter des choses اللي غادي ينفعوكم في حياتكم. المدابزه ما عندها فاش تنفعكم. ولا قلت لكم علاش انا مضاربه مع فلان وعلاش انا مخاصمه مع فلان وعلاش ما كنتش كنهضر مع فلانه ما غادي يزيد لكم والو هادشي. je ne suis pas ce genre de personne et الفضائح مطلوبين في اليوتيوب. ثالث حاجه اللي malheureusement elle marche beaucoup enfin malheureusement ou heureusement je ne suis pas là pour juger mais en tout cas ثالث حاجه اللي كتخدم بزاف في يوتيوب هي انظروا كيف فعل زوجي وكيف امضينا اليوم وكيف خرجنا واكلنا وشربنا وضربني وضحكنا. المهم انا هادشي ما عنديش معاه. هادشي je le trouve trop intrusif et comme كنت باغا نديرو غنمشي ندير de la télé-réalité tout simplement. J'adore la regarder la télé-réalité mais je ne veux pas forcément en faire partie. اولا انظروا كيف ضربتني حماتي. انا هادشي ما عنديش معاه وهادشي il marche trop bien sur YouTube. Et je ne suis pas là pour juger chacun son contenu. S'il y a des gens pour regarder هادشي c'est que c'est normal يكونوا des gens pour créer هاد le contenu حيت الطلب كاين. اذا normal يكونوا des gens اللي كيديروا هاد النوع من الكونتوني اللي غادي يعجب واحد الفئه. Donc c'est hyper normal. Après انا je ne me retrouve pas في هادشي وما نقدرش انا ندير هادشي. ونهار حليت قناتي حليتها باش نبارطاجي معكم بيوتي ميك اب لايف ستايل فاشن ما حليتهاش باش نقول لكم اويلي شوف شكون جا ضربني ولا شي حاجه. هادشي ماشي ديالي وماشي في ما ناتور. انا ماشي هكا. انا شخصيا في حياتي اليوميه ما دايراش بحال هكا. je ne suis pas quelqu'un qui va aller raconter oui وشتي non. انا je suis quelqu'un qui ne raconte pas. je suis quelqu'un اللي كيسمع بزاف اللي كيعاون بزاف ولكن ما كنجيش نعاود. انا je ne suis pas quelqu'un اللي كيعاود. je suis comme ça de nature. ليلى قالت لي ما كتفكرش ديري الحجاب. دونك بور لو مومون هاد الساعه لا مازال ما كنفكرش نديرو مي
ce n'est pas un nom catégorique يعني un jour ou l'autre نقدر نبدل الرأي ديالي ونبغي نديرو ولا درتو غادي تشوفوني ولا ما درتوش غادي تشوفوني مي pour le moment سي با شي حاجه اللي فكرت نديرها. يا هبه اللي كتسولني فين كتلقاي راحتك اكثر واش في الراديو ولا في لي ريزو سوسيو با فورسيمون في لي ريزو سوسيو باسكو في لي ريزو سوسيو je suis moi-même à 1000%. Contrairement à une radio, c'est une entité professionnelle, il y a une ligne éditoriale, alors que les réseaux sociaux, c'est moi à 1000%. Donc forcément, je me sens beaucoup plus à l'aise sur les réseaux sociaux. Et je pense que je vais m'arrêter là, il y en a encore, hein, il y en a beaucoup, il y a beaucoup encore de questions auxquelles je n'ai pas répondu. Salaha. C'est du sport. Je pense هذه الفيديو اللي جاتني صعيبه اكثر اني نتورني كتر عييت سخفت. C'est pire que les vidéos make-up, les tutos make-up tu les fais, tu te tais donc ça va tranquille. Mais j'essaierai de faire un deuxième ask. نخليكم تسولوني des questions sur Instagram ونجاوبكم عليهم في يوتيوب. ما تنساوش غير تابوناو عندي في انستغرام justement باش ملي نحط la possibilité انكم تطرحوا لي des questions en story تكون عندكم la possibilité انكم تطرحوا لي les questions اللي بغيتو ونجاوبكم في يوتيوب. دونك مازال ندير لكم شي second part من هذا الفيديو. الا عجبتكم ان توكا هاد الفيديو خليو لي thumbs up، خليو لي دي لايك باش نعرف كي عجبتكم، وخليو لي لي كومونتير ديالكم حيت عزيز عليا نقراكم كونوا كومونتيرات زوينين واخا. ما تنساوش ديروا سبسكرايب للقناه الا كنتو مازال ما مشتركين، ما تنساوش تضغطوا على الجرس باش تفعلوا لي نوتيفيكاسيون اي ما تنساوش تلتحقوا بيا في انستغرام زي بيوتي وفي سناب شات زي بيوتي. اما انا غندير لكم بوسه كبيره نقول لكم شكرا على الحب ديالكم، على لي كيسيون ديالكم اللي خليتوا لي في انستغرام كنموت عليكم بزاف. اي على بروشين فيديو ما تنساوش خليو لي لي زيدي فيديو اللي تبغيو تشوفوا على القناه ديالي باليوتيوب، خليهم لي اون كومونتير. جو vous aime de ouf et à très vite، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.